السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميار من قناة حنين وميا. سوري لخبطت. أنا عندي قناة اسمها حنين وميار، فروح اشتركوا فيها. نطلع وجهنا وزي كذا. اليوم أول مرة ألعب أدوبت مي، يعني مو أول مرة، استغفر الله، مو أول مرة ألعب أدوبت مي، أول مرة أصور لكم وأنا ألعب أدوبت مي. يعني قد ما صورتكم وأنا أكبر حيواني. المهم خليني المقدمين لخبطت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ميار من قناة ميار عبد الله AG. فأنتم تشوفون اللي بداية اسمي واي زي كذا، هذا لقب مجي نشحت زي كذا. المهم اليوم رجعت لكم فيديو جديد. نشوف الناس راح يعطوني مقابل بينك كات. خليني أوريكم ترايد اللي انجنيت أنا فيه مرة. كنت مصورة فيديو بس صديقاتي قاطعوني. أعطتني البينك كات وأعطتني أبو ثلاث رؤوس كوين بي. اليوم فتطير وتركب، هذا اللي أنا لخمني. فاليوم حنشوف إيش راح يعطينا بتكبر بعد. أو ماي جاد. الكنبي اللي هو الملك بتكبر شوي بتكبر. أما أنا أبو ثلاث رؤوس مرة ندمت إني شريت روبوكس وندمت. وشوفوا الفورت الجديد اللي جنب هذا شريته ب80 روبوكس ومرة ندمت. خليته يركب ما عجبني. صديقتي خلتني أجربه وهو يطير كمان ما عجبني. وسالفة الهكر طلعت كذب في كذب. بعد يعني مقترحات وزي كذا، عشان يراقبه فيها. بعد يعني مقترحات وأعمال فنية، طلع إنه شفت أنا بس أخو مدري أخو أو صديق اللي صنع روبلوكس تكلم في بث وقال إنه كذب وما في وأنا من نفسي ما في أحد كان من عقليته يقول أنا بهكر الناس. وإيش كمان يفكر. والكلمة اللي طار فيها اللي أنا وريتكم إياها، هذه واحدة بالتيك توك شو اسمها نزلت وهي كلمة وقدرت تطير منها، تخيلوا. اوكي جايز، وفي كثير ناس يقولوا لي ميار انتي ما سويتي. اوكي مو واضح. المهم ميار انتي ما سويتي السحب حق المشروبكم الا انا مسويته. كيف سويته؟ بحساب التيك توك راح تشوفوني اسفل بالوصف. روحوا سووا متابعة وفولو ولايك وحركة الاكسبرا عادي. المهم راح نطلع بينك كات. وانا يعني بقول لكم اذا ما لقيت مقابل حلو البينك كات راح روحوا التيك توك حقي، راح ارسل فيه زي كذا. يعني راح ارسل فيه المهم انه يعني زي كذا بس. المهم بس هذه يعني فترة قصيرة راح مبتدي بأدوبت مي. وحبيت أقول لكم والحين أقول لكم مع السلامة. لا تنسوا لايك وشير وسبسكرايب، وأهم شيء تضغطون جرس التنبيه عشان تصير كل شيء جديد أنا أنزله من قناة. وأقدر الحين أقول لكم مع السلامة من قناة ميار عبد الله AG.